شايفين الاستاكوزا النيلي دي؟ شايفين دي صاحيه. انا النهارده قعدت من الساعه 7 الصبح على المعديه على النيل عشان اجيبهم من الراجل الصياد. ست الكل، ازيك؟ على فكره هي اول ما هتتحط على النار هتديك اللون البرتقاني وهتبقى جميله. عشان كده انا ما اعرفش دي والله، انا مش هكذب عليكي ما اعرفهاش. ما الست غاليه بتجيب التايهه. ازيك يا ست غاليه؟ وحشتيني قوي. الله يخليك، انت عامله ايه؟ انا اللي منعني عنك ان كنت تعبانه شويه. الف سلامه عليكي. هنحط لها شرايح بصل. ايوه. وهنحط لها ليمون زي ما حضرتك شايفه كده ترنشات. ايوه. مدام غالي. نعم. والنبي قبل ما يتقطع الخط انا نفسي اخد الرقم بتاعي. خش على الكنترول يا ست الكل يا مدام زي ما هم يدوها لك. لاني نفسي كمان اكلم مدام فيفي. عينينا الاثنين. ربنا يخليكي يا رب. الله يخليكي. ماشي يا ماما. مع الف كل سنه وانت طيبه. وانت طيبه وبخير وسعاده. بالسلامه حبيبتي. مع الف سلامه. هنحط لها ليمون وتوابل وحطينا لها توم. هي بتبقى جميله جدا وهتشوفوها دلوقتي. كل اللي هيشوفها دلوقتي يقول الله هي سودا كده ليه؟ لا ده انت اول بقى ما هتستوي هتديكي لون الجمبري الاصلي وهتشوفي جمالها. بس مشكلتها ان هي بتهرب. بتجري مننا. وتحط لها بقى كل التوابل اللي عندك الحلوه الجميله. ادي ملح، ادي شويه كزبره ناشفه، كمون كتير، ادي التوابل اهي.